بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا الإنسان من علق وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم لا والله أكبر ولله اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما
الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله العظيم. الصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لنا أبواب الخير اللهم افتح لنا أبواب السعادة اللهم افتح لنا أبواب السلامة اللهم افتح لنا أبواب الهدى اللهم افتح لنا أبواب البركة اللهم افتح لنا أبواب القوة اللهم افتح لنا أبواب المودة اللهم افتح لنا أبواب الرزق اللهم افتح لنا أبواب الرزق اللهم افتح لنا أبواب الجنة اللهم افتح لنا أبواب الجنة اللهم افتح لنا أبواب الجنة يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وفرج علينا خاصة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا عزيز يا غفار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله